آه يا طرفة طرفة شيرة طرفة. راك عيانة مو؟ شوية. ندخلو نرقدو؟ اه شبعتي شركات، نرقدو شوية نوضو حشية عالم. سيري تعرفوا كي غاية ولا؟ وين راكم رايحين يا بنتي؟ دوك نحط لكم الفيديو، دوك ندير مونتاج نحط لكم الفيديو. تعرفوا كي غاية، ما نحكي لكمش، تشوفوا بعينيكم خير. ها وراكي يا بنتي، وراكي اللي دعيتي عليا. ما في الطيارة. شتي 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 شتي، ما عندكش الزهر في الطيارة، ما متش. بصح واحد التجربة البنات، طرتو ورجعتو والهاو غير 20 minutes. يا بنتي واحد التجربة والله غير ننصحكم بها. شوفوا شوفوا هما هنا. Au revoir. Au revoir. شوفوا هما دا الطيارة، تشوفوا ها هم هذيك اللي ركبنا فيها اللي راهي en face من هذيك اللي sur le côté، لا هذيك تاع وقال لي يسوقوا وحدهم. تعرفوا واحد التجربة البنات والله العظيم tellement اللي عجبتني، بصح انا ودني ولا تتصوني، tellement اللي عجبتني قلت لها راح نرجع نعاودها مع راجلي. راح نقول لكم، ان شاء الله المغامرة الجاية ان شاء الله، راح تكون باراشوت ان شاء الله، راح ندير باراشوت. ديري مام. لا خلي حاوتي. راني باغي ندير باغي نقيس روحي، باغي نقيس روحي ونطلق روحي في الهواء. وكي غاية ان شاء الله راح نديرها هي. كاين عندنا ماشي بعيد هي، بصح راح نسقسيهم الا نقدر. Je sais pas لا كاين un support spécial. Est-ce que كاين ناس هنا دايرين مغامرات معانا هنا في ال live؟ لا دايرين مغامرات يقولوا لنا في الباراشوت شا لازم باش ندير معايا support. راني باغي ن démarrer live ونقعد معاكم live في الباراشوت ان شاء الله، راني باغي نديرها تاني. بصح علامة والله c'est trop bien البنات والله العظيم. بصح انا je crois pas نقدر نسوقها وحدي. باراشوت؟ لا هذه طيارة. باراشوت يلصقوها لك وهذيك ما كانش كاع اللي راكب. Si كاين معاك pilote. بصح ما نقدر، ما على باليش لا نقدر نسوق وحدي في هادي كيما هكا طيارة، ما على باليش لا نقدر نسوق وحدي. كون سقسيتي. لا كاين، ماشي ما كاينش. دخت كي ولا يدير هاك وهاك علامة الشيرات، علامة والله العلامة تعجب الحياة. شنو نقول لكم، ما fort كاع في الشباب. حوجي انا شهيتكم في الجنة، ما كرهتكم درت لكم ال live. بصح تعرفوا كيما كل طيارة ممنوع، ممنوع كي يقلعوا هاك هذاك ال décollage. بصح علامة الشيرات. والله العظيم. شو احساسك ماما؟ الخاطر تاعك يتبدل. شتو؟ والله تحسي روحك في عالم واحد اخر. كي غاية والله العظيم انا عجبتني بالبزاف، تجربه تهبل. ماشي ما نركبوش طيارة، نركبوا طيارة بنروحوا للبلاد وكاع، بصح شتو طاقة غير صغيرة ما تشوفي والو. تستغليها هذه. هنايا الزاج، كلشي زاج داير بيك غير زاج، تشوفي كل شيء، تشوفي كل شيء. علامة والله العظيم. بصح تحسي بشوية الدوخه والله كي غاية شيرت. ان شاء الله خطره الجاية راح ندير باراشوت، راح نشوف معاهم ندير rendez-vous. ايا وراني باغية دوك نروح نشوف sur internet support نعرف لا يوصلني اللي نقدر نديرها. Bon انا عندي هذاك support تاع GoPro تاع الماء، كاميرا تاع الماء. نجي نشوف. والله ما شفت كاع الوطن بزاف مع سكرية شابة. ميرسي. اللي ساق بيا راهو جزائري البنات، راهو جزائري وشرف كبير ليا. فرحت البنات والله غير فرحت، لانه احنا تاني حقرونا بالعينين، يقول لك حنايا استعمرناهم، فهمتوا؟ حنا يشوفوا كمارتنا، يشوفوها غير تاع ménage، يشوفوها ما يشوفوناش هكا ب des postes شابين ولا et ça me fait plaisir. ولد بلادي قبايلي ساق بيا الطيارة حوجي انا. انا والله حسبته قاوري في الحق. دا كي قلت له بلي وهران وكاع، ايا قلت له l'Algérie، قال لي où l'Algérie. انا تما خلعت، قلت باقي غادي يشلق بيا للجزائر. هيا قال لي انا قبايلي. قلت له quel côté، اب ولا الام؟ هيا قال لي الاب، او قبايلي جدكم او جزائرية حر، ما كاش كيفاش. سواء قال لي شبه لامه، بصح في القبايل عندهم او قبايل. عندهم زين الكور، شابين القبايل. انا والله غير عجبتني شي، والله ما كرهت كون درت لكم ال live تما فوق، بصح غادي نحط لكم فيديو دوك ندخل ندير مونتاج نحطها لكم تشوفوا. وعيط لكم كاع، عيط لسيدي قادة وسيدي بن يبقى كغاية علامة. شه ما تدابزوش، علاكم الدابزين بيناتكم. هات بلادي وين ندير live وانتم تدابزوا، نعلوه. ما تدابزوش، اقعدوا عاقلين وشاطرين. ورانا كاع خاوه خاوه، ما كاش عداوة وبعضياتنا بلادينا. بركة نطلق عليكم الزرقاء. ما غلطتش في الطريق؟ لا. راني دايخه شوية. انا ما عجبتنيش الصوغه في الارض، ماشي طيارة. رايح. نطيروا في السما وصاي. ماشي لا والله. اختي الحية كي شابه، والله الحية كي شابه علامة. كانت الزرقاء جاعت طلعت الخبز. ما كانش كون. يا عمري علاش علاش علاه تجي لوطا راهي موراي احد البلادية الشعر تفاح. نس ملاح، نس ملاح اختي. قاري مانيش نشوف. هكا نشوف خير. وانا راني دايرة نواضر، ما ديرش عليا كنت عارفه. العسكر راكي في l'Algérie؟ لا فاطمة هذا شي l'Algérie حبيبتي، راني في فرنسا. زوجتك تاني شيبة النار، شه مخلياتك معرية روحك بدرة خير منك تفوق. سلمك عمرك، صح صح، كتر خيرك كتر خيرك، صحيح. شنو يقول لك؟ شنو يقول لك؟ شا غادي نقول لك؟ انتوما ما بغيتوش تفهموا باللي ها انا عندي راجل، ها انا ما يحكموش فيا. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ حوجي انا منكم كي دايرين، حوجي كيف دايرين، الدبات. انا عزوجتي، انا شيخي قالها بيناتهم ومتفاهمين، انا ما كان ما دخلني. ياخ حشمتي روحك اختي، حشمتي روحك والله، حشمتي روحك. ادعي لي ربي يهديني ندير الحجاب، ادعي لي زعما انتي متربيه كي قلتي تفو، ها انتي تاني ماشي متربيه. انا مانيش متربيه بالتبرج وانتي ماشي متربيه بفمك. هلا تبرج انايا كيما يقول لك بيني وبين مولايا، بصح فمك ما نسامحكش، ما نسامحكش. راني قلت لك اختي، راني قلت لك، وقيل انتي اللي قلتي لي تموتي في الطيارة ما شفتي. مازال راني حيه، شتي مازال راني حيه، طرنا انا وعزوجتي في السما علامة. الا مثلكم مثلنا في رحبه. ما تطلقنيش الزرقاء، ها باش نكونوا متفاهمين، انا والزرقاء كيف كيف. علامتنا الموضوع في زوج. والله لا شي تنقول لكم، غير بشوية عليكم، غير بشوية عليكم خواتات، غير بشوية عليكم، خاف عليكم، نسحقكم انا. بيبا يسلمك عمري، هذا شيماء يسلمك حبيبتي. والله انا خاصني نروح ندير مزيان، خاصني les courses تاوعي نقضيهم. دايرة يصفر مسكين. انا حليت عليك تاع الثقة ماما، لا تبت بالعيال. لا لا حموان. انا قلت غادي تهربي على قاده. لا قاده انا كاع ما نهربش عليها. انا كون بغيت نهرب على قاده ومن جيت النهار الاول هربت. قاده كاين حاجة تفرق بيني وبينها هي الموت، هي تفني انا دفنه. ها باش نقول لك. حاجة باذن الله ما تفرقني على راجلي. او حبيته حبيته تزوجت به. والله غير حبيته. وعاودي لا غير انا كنت بطل بلا بيه كيما هكا وكاع نتوحشه، والله غير نتوحشه. نولي نخاف وين ندخل. قضى عمري، قضى زوجي الحنون. او عيط لي مسكين سقسى عليا، قال لي يا دراساي، قلت له، قال لي عجباتك؟ قلت له علام. قلت له خطره الجاية نعاودوها انا وياه. قال لي وراه رايح، شي وراه رايح، شي وراه رايح. انا شي مليح ال portable. قلت له بطل يقفني شانك انت شو ندوبلي. مالك اخوي مالك؟ ما تروح لناش مالي دينا كارثة عظمى. انا طاير كاع رايح كاع ماني خرجش. راك شابه، merci ma belle، عويناتك شابين. سلمي لي على زوجتك يا بلا. شكون اللي قالت لي هذه؟ فلوغ غنسلم عليك والله. فلوغ سلمك بنتي، سلمى عليك. هي ثاني تسلم، هي ثاني حبيبتي. انا كون نقول لك باللي هذا tellement يبغيني، تريكو اللي عرفته به ماشي اللي عرفته به تلاقينا، لا في التصويره، parce que انا شفته في التصويره عجبني قاده. صرت له invitation حسبته يسكن في السودان. ايا هذيك التصويره بهذاك التريكو ال rose مازال راه لامح. واختي كنت باغية نقيسه، قال لي لا بهذا التصويره انت صيدتيني. انا صيدتها. اختي سمحولي كي يكونوا الواطه بزاف ما نقدرش نشوف، ما تزعفوش مني. رمانة ربي يخليك عمري. يلا عزيزتي يا نادي في ميزك وجيت ندير على الناس. حبيبتي القرانية سويتي ديتي على لونطا، هاني كملت مع حياتي يا لونطا. انا vraiment ما نسمعش بالناس، انا والله يا اختي ما نسمع بالناس. اللي بغى يهضر اللي بغى يقول، يبقى انا نقول لك عفسه. انا يجوا يخبروني يقولوا لي فلانه وفلتانه هضرت فيك، يقولوا لي كيما هكا، كي نشوفهم ابتسامة عريضة حبيبتي جدع تنوفيق كيما هكا عزيز هاك، ونسقسيها كي راكي وكاع كي راكي غاية، وراني عارفه بلي هضره بيا نكري فيها حبيبتي. خصك تخدمي الخبيصه تاعك حبيبتي. اختي انا ندير على الناس. قال لي يا اختي، قال لك الناس بكري اللي ما يوصل للعنقود هاي يقول حامض اختي. هاكي تعرفي بلا ما نبقى ونعرف، هاكي تعرفي يا عزيزتي. قارعوا ال feu rouge غاية، غادي نقرا التعاليق نقدروا تعايروا. ما حكي لنا كيفاش تعرفتي على قادة؟ انت جديدة، مالا مرحبا بك وسطنا عزيزتي. قادة انا كي عرفته في الفيسبوك، رسلت له invitation بال compte، بال faux compte تاعي. انا في الحق خرج لي في ال compte officiel. ايا وعجبني وجمع داير هاك في القهوة وحط مفتاح تاع l'auto حداه كيما هاك مجمع ويشوف ملهي ما يشوف même pas في التصويره. يا اختي رسلت له invitation. اختي رسلت له خلعني هذا، انا حسبت الاخرى يزمر عليا. ايا قلت لكم باللي عرفتها في رسلت له invitation، اكسبتاني عايز روحي اكسبتاني. ايا في ال faux compte، بال faux compte رسلت له، عندي faux compte ما فيها تصويره لا والو. ايا رسلت له، وهذاك ال compte تاعي officiel فيه هاك تاع الغاشي، هاك يطبخ بالغاشي يطبخ. هذاك ال compte officiel فيه كاع تصاويري، مع بابا مع ماما مع دارنا، فيه معمر بالتصاوير. رسلت له بال faux compte. هيا قعدنا نهضروا كيما هكا، بعد قال لي باغي نشوفك. ماشي انا هضرت معاه، هضر مع اختي، انا كاع ما هضرتش معاه، انا عجبني في الحق بصح ما هضرتش معاه. هيا كي قالت لي اختي، قالت لي اكسبتيك، ايا. قلت لها هضري مع هضري، تقولي قال لك سلام، هيا نقولها قولي له سلام. كنت في الطواليت حيشاكم وعزكم الله، نقولها قولي له سلام، ارعون دوبلي هذا، نقولها قولي له سلام، هي تقول له سلام، هي تقول لي شيء. المهم قعدنا انا هي تقول لي راه يقول وانا نقولها كتبي له هاك. الفايدة والحاصل غد بالسياسة عاود زعما كما حنا نقولوا، هضرت معاها اختي الصباح، عاود انا هضرت معاها العشية، انا نسيت parce que ماشي انا اللي هضرت. هي عاود كتبت له، كتب لي كي راكي غاية، قلت لها bon كتب، كان يكتب لي بالفرنسي، هي كتبت لها كي سموك. هيا قال لي بصح هضرنا الصباح، قلت لها ما عقلتش وكنا ننسى، قلت لها كي سموك. هيا قعد يخبر فيا، قعدنا نهضروا ونعاود سقسيتها شحال l'âge، بعد طلعت ال conversation لقيتها déjà قايل لي l'âge، وماشي انا كانت تقول لي اختي ونسيت. يا اختي ها من بعدها بالنية ها سيدي قال لي باغي نشوفك. ايا قلت يا باغي يشوفني، ما نرسلهاش تصاويري، وش ندير؟ نرسل لها ال compte تاعي officiel، رسلت له le lien تاع ال compte تاعي officiel، قلت لها ادخل وغادي تلقاني تما. ودخل السيد ما ردش، قلت حي ما عجبتهاش، ما عنديش الزهر خوتي انا، والو ما عنديش الزهر، والو والو، زهري مدون عاودي انا مدون. ايا ما ردش عليا تمتم، ايا صاي انا قلت ايا صايري ما ردش عليك، صاي باي تعاودي تبوين هاك نكتب له مدوده، باي هاك نكتب له les messages، حسبته يسكن في السودان انا. هذيك البلاصة اللي يسكن فيها مكتوبة كيما السودان هكا، حسبته السودان والله لا حسبته يسكن في السودان. ايا شت ما عاودش رد، ما ديتهاش، هو قعد قريب نص ساعة هكا باش كتب لي، كنت عارفو كان يفتش في ال compte والصوالح. هي من بعد كتب لي، اوه قلت كتب لي، قال لي راني مخلوع، قلت له يا تبرد علاش راك مخلوع، شا عندك، شا صرالك عاوجي؟ قال لي راني مخلوع، قال لي compte تاعك شفته il y a 2 ans، قال لي ما كنتيش دايرة تصويره في ال couverture مع بوك. هي قلت لها واه c'est vrai كنت دايرة تصويرتي مع بابا، الشعر راه في كتافك ركيك عمري ركيك، خفتي يقابلو غير الشعر، وجوه الشعر. ها هي نحكي لك قصة تاع قاده وبالعليا فمك. هي قلت لكم باللي قال لي ماشي كنتي دايرة تصويرتك مع راجلك، مع راجلك شنو نكتب، مع قاده، معنيا مع بوك. قلت له واه. قال لي شفتك il y a 2 ans، قال لي عجبتيني بصح ما réservé، ما نقدرش نرسل les invitations للنساء، عندها عزة نفس. زي رسلت لها انا حبيبتي، انا كما رسلت لها انا كنت قارع فيه يرسل لي، انا ضروك اللومه نقول له دائما، نقول له علاه ما تجيش تزوجت بيا بكري، راك حبست القراية في 2009، انايا تزوجنا حتى ل 2021 وين كنت؟ après مكتوب، بصح كان كاتبني ربي. يا شتي ما شتيش l'auto كي خرجت؟ شتي الهيت. مهبول هذا. مرا هذه. راجل. راجل مرا. قال لك هذه خلعت. حبست كاع. سمحت الحياة كلمة. مهابل والله. هاكي عرفتهم شكون بلا ما نقولهم، كيما اللي حدايا. صحيح. هيا قلت لكم قال لي انا ما نرسلش les invitations لا réservé، ما نبغيش نرسل les invitations للنساء. المهم قعدنا نهضروا، يكتب لي سلام ça va ça va. واحد الخطرة قال لي باين نعيط لك، انا كي قال لي باين نعيط لك ما نكذبش عليكم خفت، فرحت بصح خفت، وليت نقول الا صح دوك كنا نهضر معاه وعجبني وكاع، قلت بالك ماشي هو، بالك تعرفوا الناس يحلوا des comptes بلا تصاويرهم، بالتصاوير تاع واحد اخرين. انا قعدت نهضر معاه، نهضروا، السيد يهضر معايا بالفرنسي، وليت نقول هذا كيف يسكن في السودان ويهضر بالفرنسي، انا ما فهمتش. الموضوع تاعنا الاول كان على ميسي، نهار اللي راح عند هذوك اللي يديروا الطفيره هنايا، بلا ما نقول لكم شكون هذوك اللي يديروا الطفيره هنا، دار العراقية ديك الشاشيه تاعهم، عراقية تاعنا زينة ما نطيحش بها، دار بالشاشيه تاعهم هذيك هنايا، هذيك يقولها la cape ولا ما تدري يسموها، هذيك عندها اسم، راش معايا قاده، كون قلت لها يقول لك يسموها. اقعد انا الناس يهضر معايا، انا حسبت راه يهضر معايا وراه يهضر لي على ميسي، انا شو دخلني في ميسي؟ اقعد يهضر معايا هكايا، من بعد صاي قطعنا. ها اختي كانت واحد كانت شوفي. جاو عندنا حبابنا عرضناهم، كاين واحد تزوج ودرنا لهم عشاء في الدار. جاو عندنا هو ومرته، وهما كي شغل متناسبين دايين مع بعضياتهم، فهمتوا كما حنا نقولوا كاين شلفي هو ومرته وواحد اخر قبايلي، تزوجوا وعرضناهم درنا لهم عشاء. جاو عندنا جابوا معاهم واحد للدار، انا ما نعرفهمش، انا كنت نحط في bon نعرف هادوك اللي تزوجوا بصح ما نعرفش هذا اللي جابوه معاهم. ايا قاعدة كل يوم يهضر معايا، دايرة les écouteurs ونهضر في الدار هكا، نهضر هكذا les écouteurs ونهضر ويسمعني قاعد في النهار، خاطر ماما تقعد تهضر معايا وهو يتصنت هاك، وفي الخدمة معايا H24. جابوا معاهم واحد للدار، ايا وانا قعدت نحط، انا ما دايما نعرفها ما نعرفهاش السيد، نحط في الماكلة منا وبعد رفت وندير راسي. هيا صاي راحوا فرحوا بالعشاء، داو كادوياتهم. المهم الفايدة والحاصل، هذاك اللي جا معاهم ماشي متزوج، هذاك اللي ماشي متزوج ارسل لي زوج خواتاته للدار. هذه قاعدة قصدي معاك تزوجت، ارسل زوج خواتاته للدار، واحدة مسكينه مطلقه على باليش لا راهي متزوجة، ان شاء الله ربي يجيب لها برنوس ستر، والزوجة هذيك اللي قلت لكم شلفي، مرت الشلفي. ايا صافي فهمتوني، ما عارفه الا فهمتوني. المهم جاو للدار عندنا، عيطوا لماما قالوا لها رانا جايين، حنا نعرفوا هذيك مرت الشلفي. جاو عندنا منا، ولات تقول لي، قالت الماما قالت لها يا ودي هاد الخطرة انا جايين زعما عجبتنا ريما، خونا قال خونا كي جا قالنا بلي راني باغيها في الحلال عجبتني ومنا، وانا نهضر مع كادر انا نهضر معاه. bon هو كي جانا كيجيو ضياف ولا نقطع، قلت له غادي نقطع. جاو خطره الاولى، جاو خطره زوج. المهم كي جاو خطره الاولى قالت لي ماما، قلت لها هادي ماما سمعي، قلت لها، قالت لي هذاك اللي كان، قلت له بخير عليهم، بخير عليهم بعد حمايمهم وبعد في وهرك برزقهم وكاع. انا ما بغيتش قصير تبراتي، ما بغيتش. هي ولات تقول لي ماما، تقول لي انت ما قريتي ما والو، كي قاعدة في الدار خاصك تتزوجي، المراة لازمها تتزوج دير دارها وكاع، كي قاعدة ديري عندي هنا. قلت لها لا، ما قصير عليا ما نديش، قصير قصير. المهم قعدت من مورايا، هي ولاو كل ما يجوا نقول له جاو عندنا حبابنا غادي نقطع. واحدة الخطرة تنطح لي، ولدك كان قبيحة بصح قال لي تقعدي معايا en ligne. اي قلت لها كي نقعد معاك en ligne، قلت لها النساء راهم جايين ما جاياش، عيب النساء عندي في الدار وانا دخلت تسمع. لا قال لي تقعدي en ligne شو كاين؟ قلت لها ودي لا مانيش باغية، ما كيما مداري كي يجوا عندي كاش حد نقطع. قال لي راني نقول لك تقعدي حرام. هي قلت لها يا صحة اقعد معايا، عرفتها 3 شهور برك شيره، 3 شهور في ال portable نهضروا، يا direct قد direct قد عليا مزيانه. ها قلت لك ها اختي دوك يبداو من هي يعايروا، قالت لك دير حكايتك وروحي. هيا صح دوك نكمل لك كاش مشكل. هيا قلت لكم باللي قال لي قعدي، قعدت دخلوا السحور راح، واه السحور راح، غادي نعاود نجدد له يكون هاني. هيا قلت لكم باللي ها دخلوا النساء وهو قاعد معايا en ligne. هي ولات تقول لي هاري مشى كي باغية اخويا يدير لك ال campus تحوسي بيه كيما تبغي تروحي تحوسي معانا، مع مقلشهم خوهم الحق مقلشهم يروحوا les voyages يخرجوا، تخرجي تحوسي معانا منا. قلت لها هذا الشيء مكتوب، انا في الحق حشمت نقول لها خوك قصير، قلت لها هذا الشيء مكتوب وواحد ما يعرفش مكتوبة. قلت لها ما طعامنا قدام ما تعرفيش. هما خرجوا هو معايا en ligne. قلعت لي ماما قالت لي انتي ما كيش باغية تتزوجي، كيما قصة كل مرة بلا ما نحكي لكم، انتي ما كيش باغية تتزوجي، راني باغية لو كان نموت نكون هانيه من جهتك، قاك دايرة دارك، اول شي راه خاصها دارها، وعلى ما كيش باغية تفرحيني. هذيك القصة اللي كاع ما تكملش، كيجي خطاب واحد يخطب مرا. هيا انا صاي تنرفت، هو يسمع انا تنرفيت، انا قلت هادي باغي تهبلني ولا كيف، حوجه صغيرة باين يزوجوني دروك وتبرين هودا وكارحه. يا اختي هو معايا en ligne، هادي كنا قضبنا قريب 3 شهور هو معايا en ligne. هي حتى نسمعه يقول لها يهضر معاه، هو راه يسمع فيا، وراح عيط لامه قال لها كي عاقل عليها مام، كي عاقل على اللقطة. راني عاقلة عليها كيما درك. هي قال لها ماما، هي قالت لها، وانا ما كنت عمري لا هضرت معاها. هي قالت لها واه، عيطوا لها عبدقه، واه عبدقه. هي قالت لها راح عندها ولا انت جيتي عندها؟ لا، هو جا عندي ال chambre. هو جا عندها لل chambre. هي قال لها passeport ك، قال لك ماما passeport ك راه حي ولا ميت؟ واه. حكا كان حي ولا ميت؟ كان حي. هي كي قال لها ال passeport تمتم قالت له يا باغي تتزوج. انت كي عرفتي؟ اني عاقلة عليها كيما دروك. هو اللقطة تقولي دروك دروك. هو كنت عارفه باللي راهي يهضر معاك وفوت لك خطره في العيد وغافرتيني، ماكش عاقلة؟ واه، هضرت معاك خطره. ايوا، قلتي لي ان شاء الله نتلاقاو. عاد بالي تسكني غير في سودا. هي انا قلت يا حي عليا، هذه وين بعدين نتلاقاو؟ هي راهي في فرنسا، نجو نحكي لكم. هذيك الملائكة تاعي نطقوني بها. واه. لقينا. هي قالت لي كاش نهار بنتي نتلاقاو، قلت لها ان شاء الله في العيد، نعقل غافرتها. هي قال لها ال passeport، هي فرحت بزوجتي، قالت له يو بغيت اتزوج منا. انا دروك ما قاليش بلي باين نتزوج بيك، انا ما قاليش بلي باين نتزوج بيك. حوجي لك يتزمري، ما كان لا الواطه لا والو. انا ما قالش، وانا قلت ها حي عليا. هو انا قلت حوجي وانا عاجبني وكاع سيدي. قال لها واه باين نتزوج، قلت حوجي عاجبني وكاع صاي غادي يتزوج. ما خاطش ما كناش هاضرين تاع زواج، يعني نهضروا normal كي راكي غاية، ماشي تاع زواج ولا شغل des amis برك، فهمتوا؟ شا كاين جديد، شا تحكي لنا من خاطر يسقسيني لو كنت ربي يجيب لك مكتوبك، زعما شا تبغي في الراجل منا. انا نقول لها انا نبغي نعيش، نبغي نلبس، نبغي نحوس، نبغي كيما كل وحده، ماشي تاع جبتها لها قالي من القدام الاول نقول لها انايا نتزوج ندير الخمار وما نخرجش ونقعد غير نسيق لك ونغسل لك وقش. لا، انا قلت الصح، انا نبغي نخرج، نبغي نحوس، نبغي هكا تكون عندي l'auto يا، نبغي كيما هكا. انا قلت لها voilà، كونك صريحه مع الراجل مليح، باش ما تمشي من بعد تحولي عليه مسكين. يا ما جاو قلعوا حجاباتهم هنا، ويا ما جاو تحولوا، ويا ما جاو داروا كواعط وراحوا، ويا ما جاو. انا كنت صريحه، يعني انا اللي بغيت لي كنت باغيته لقيته فيه وداره لي والحمد لله، وهذاك هو الصح. يا اختي خدم passeport ه، هو ما خدمش passeport ه، دار جاب احمر، ما كانش عنده الجزائري، درت له فيزا، درت له hébergement، دار فيزا وجا عندي. اي اختي قلت لماما انا نهار اللي يهضر معايا وكاع قال لي باغي نتزوج معاك وكاع، قلت لماما، انا كنت حاسبه يسكن في السودان، مازال ما على باليش بلي يسكن في فرنسا. قلت لماما، قلت لها راهم جايين يخطبوني الصاي من السودان. درت لي يا حوجي ما تروحي للسودان، السيد غير هنا في وهران باغيك يا بنتي. قالت لي 20 كيلومتر وانا جيت شفتك. قالت لي راحت لي للسودان. حوجي على بنتي، يا حوجي على بنتي، ما تروحي للسودان. قلت لها ما تقولي لي نادي نادي نادي، بغيتوني نتزوج عجبني نروح للسودان. هي ولات تشوف فيها، قالت لي ربي يهديك. قلت لها وش باين باين نتزوج، عجبني باين نتزوج. هي قالت لي دبر راسك شوفي مع ابوك. يا اختي من قال لي غادي نهودوا منه، حتى من بعد قال لي، قلت لها وين تسكن في السودان؟ قاعد يضحك، قال لي كيفها السودان؟ قلت له كاتب السودان هو بلاصه، انا البلاصة اللي نسكن فيها اسمها ايسودا، وفي الفرنسية ديك الاي ما شفتهاش، شفت غير سودا سودا، شفتها السودان. كي قاعد يضحك قال لي نسكن في السودان، نسكن في فرنسا. قلت له لا تسكن في فرنسا، انا حسبتك في السودان. قلت له على كاتب السودان، قاعد السودان، قاعد يضحك، قال لي لا هذيك ولا اي سودا ماهوش السودان. هيا قلت ها واختي غادي تتزوجي في فرنسا، وكي غادي ندير ما نعرفش نهضر فرنسي غاية وكاع، قلت نروح نتزوج في فرنسا زعما. هيا من بعد صاي كي ما بغيتش نزيد نقول ماما حوجي، قلت لها السودان ودوك نقول لها فرنسا، خلي تا كي يبغى يهود نيشان وكاع. قلت لها ودي ماما صاي هذاك اللي قلت لك عليه او جاي باغي يخطب ومنا ومنا. قالت لي طب صافي نتزوج في فرنسا. حوجي قالت لي من فرنسا شو رحت على السودان؟ قلت لها غير هو غلط، سديتكم في السودان وسديتكم في فرنسا. هي قالت لي الصحة، قلت لها باش نكونوا متفاهمين، قلت لها انا نقول لك من دروك الطق في الطبق، الا كان كسر ما نديش. قالت لي ويا السيد مسكين دارت له الفيزا، ايا وشاري البيه لما هو لخالته بيجي يخطبك وانت تقول. قلت لها والله وتقولي لهم جايين في الطريق، والله قلت لها وتقولي واه ها ماما والله نهرب لك. طاقتك انايا. ماما مصاي مسكينه تما صارطتها، شنو نقول لكم، ما قدرتش كاع تهضر. جاو هودوا في فرنسا، هيا كي جاو لفرنسا راحوا عند خالته لرزيو. هيا هما حطوا bagage هم قاعدة، اش قال لك ماما؟ اللي يروحوا عقل عليها زوجتي. هو حط اللي كي طيارة، هما حطوا bagage هم في رزيو وقال لهم، قال هيا روحوا نخطبوا. النهار الاول قال هيا روحوا نخطبوا، قلت له حوجي، قلت له هذا وين وصلنا؟ خلينا نريحوا. مالك؟ قلت له هذا وين وصلنا نروحوا نخطبوا؟ قال لا، قال لا نروح نخطبوا، ماني جاي باش نطول، انا بروح نخطبها. هي قالت لها صحة، قالت لها وقعدت تسعف فيه في الحق، قالت لها هي صحة، قالت لها صحة ماشي اليوم، راك باغي غدوة، غدوة نروحوا نخطبوا. هيا قال لي صاي غدوة، بصح جبتوا لي كاطو بنين، جابوا لي واحد الكاطو بني تالا، بصح ما جابوليش الورد، انا بغيت الورد. قلت له ما جبتيش الورد؟ قال لي ما نعرفش وين يبيعوا الورد، انا وين نعرف؟ قال لي وين يبيعوا الورد ما نعرفش، كون جيت نعرف كون جبت لك الورد. هيا جابوا لي زوج طارطات، جبتوا لي زوج طارطات، ما قلشوني، قلشتني، جابت لي زوج بنيتالا، باكي تحقريني ولا تعكي بنينه ديك الطارطه بنينه، ولا ما نعرف من جابتها لي عزوزتي جاتني بنينه. هيا ها قلت لكم ها سيدي غدوه ليه جاو direct خطبوني. هيا كي حطت الطاكسي، جاو بالطاكسي parce que خالة راجلي عندهم طاكسي خدموا معاه في رزيو. هيا عيطت له وجابهم عندي. هيا حطت الطاكسي، هيا حتى قعدت اختي تركب مع تاعها. هيا قالت لي هما الصيده في الكاميرا شايفين دارنا وكاع، قالت لي هما جاو. هيا قلت لك وليت نقول لها شوفي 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 طويل شوفي الانترنت، يا رجعت الانترنت، ترى نكملكم. هيا قلت لكم باللي جات الطاكسي حطتهم. هيا قعدت تركب ماما، قالت لي تبهديله يا حوجي على تبهديله، قالت لي السيد هنايا، قالت لي وتتحوسي لا طويل ولا لا حرام. لا قلت لهم والله، قلت لها والله لا بهدلتك قدام، والله نط، قلت لها والله ندخل لكم ونقول لكم ما نتزوجش بيه ولا يحسبوني مهبوله نطيح لهم دم. هيا قالت لي هاكا شوف شنفه، راحت مشنفه. هيا جاو اختي هودت لقاتهم، الناس سكنوا في باطيمات، اختي هودت لقاتهم. هيا نعقل خالتي قالت لاختي، قالت لها، قالت لكم هذه خنه. هي ماما قالت لها لا كنتي طويلة. انا قلت لكم اني عاقلة على كل شيء. هيا جاو دخلوا، هي قعدوا نساء في الصاله ورجال وحدهم، لا غير هو ورجال وحدهم. المهم انا قاعدة في ال chambre، اختي خاصني نعرفها هي لا طويل ولا ماشي طويل دروك. قعدت في ال chambre وهما في الصاله، صاي ما قدرتش، رحت للكوزينه عيطت لاختي قلت لها اجري، قلت لها روحي عيطي له ولا تجي للكوزينه شوفها لا طويل ولا لا، ولا تجي عندي ماما تقول لي ها دخلي سلمي عليهم، دخلي. قلت لها ما باش شوفي الا ماشي طويل ما تجيش، شدي ما كنتش غادي نسلم عليك. هيا قالت لي تبهديله. ماما عاود دخلت حشمت، دخلت عندهم. هيا عيطت له، هيا وانا جمعت فوق الكرسي باش لا كسير ولا غير تما ونقول له اسمح لي نتزوجوش، اسمح لي اني نقول لك انا صاينه، نقول لك باللي ما عجبتنيش. هيا جا للكوزينه، كي جا للكوزينه نقول له صباطه عند الباب وكاع، وانا مجمعة في الكرسي حاطه راسي حشمانه، فهمت؟ لا دوكا حكا جاني خطبه حشمانه، قعدت هكا نشوف فيه في الارض. هي زعما دخل هو للكوزينه، شفتي تقاشيره بويضين بويضين تاع كي بويضين، ما تامنيش عقلك. وليت نقولوا يو تقاشيره هكا، نلبس قاشير بويضين غير نهار العيد، بويضين بويضين بس غير نهار العيد. ملي تشوفي تقاشيره كيما هكا قلت حوجي هادو عندهم produit يغسلوا بهم التقاشير ولا ما تحك بزاف تقاشير. انا ما نحكش هكا، انا ديما يوليو blancs cassés. بصح حنا البيضين والصوالح لبسهم غير في العيد، من العيد للعيد نشوفوهم غير من العيد للعيد. قلت هاد الحي هذا maniaque، غادي نغبن معاه الشيرات، هذا غادي نغبن معاه. المهم كي جا شد حقتني في الطاولة، اجي انا تسلمت عليه قلت له كي راك حوجي هذا وحوجي هذا وحوجي كزن وداك الزن وداك الزن. كانت عنده boucles غير هنا ما كانش بو لحية، انا كي تزوجت به تاب. ايا قلت لكم كانت عندها غير boucle هنا، غير هنا هذيك ال boucle هكا، كان يطلعها هكا يديرها في فمها ويديرها هكا، يديرها هكا في ال boucle. هيا اختي ما خصك والو. لا. هيا اختي عجبني. انا كي عجبني تما قلت لها اجري روح روح عم بابا اللي داخله عند عزوزتي يسلم عليها. هيا دخلت بالفرحه طيبت لهم les crêpes كي عقلهم. درت لهم les crêpes، كنت موجده كاطويات وقاعدة تحط كاطو، تقولي pâtisserie هو كاطو ثاني سمين كبير قد هكا، عطيتها لهم كي جاو رايحين. شي كمله. هيا قلت لك هي صاي عجبني، دخلت عندها. هي دخلت، كنت عارفوني نسوق ونهضر مخلوعه خيتي، وعلاش ما انا نخلعش؟ تاز راسي حبيبتي وقلشني واللي بغيني واللي نبغيها ما يقوليش لا، على بنتي ما نخلعش اختي، انا نخلع اختي بصحتي. هيا قلت لكم ها دخلت عندهم، ها بالنية ها سيدي دخلت عندهم وسلمت عليهم وكاع. هي رانا مجمعين كيما هكا وانا نشوف فيها، انا عارفتها عزوجتي خاطر شفتها في التصاوير هكا، شوف فيها حشمانه وكاع نلعب هكا حشمانه وكان كتشوفي فيها كلا بهلوله، قلت نلعب فيها حشمانه. روحي الرقدي اليوم من بعد ان شاء الله نتلاقوا. اي صح، هاي معك. ما تنسيش هذاك الورد. لا. ما يتسقيش. تاع الحشيه نسقيه، وثاني من تجي نوري لك ديري تاعك في التراب. واه خصني نشري pot قداه نشري هكا كبير ولا صغير؟ دوك نجيب من اكسيون. pot شوية، خاطر غير شجرة هكا دير لك شجرة هكا. هكا. هكا يتكور واه. اي صح. والتراب. حي التراب ما نعرفش كي يسموه، كي يقول له يبيعوه عندكم في اكسيون؟ ما نعرفش، نشري من بريكو. ولا ثاني من ال jardin عند باباك. معليش نشري، انا قلت باغي ندير la غار سنة ثانية نسحق التراب على دي. ولا من بغيت ال jardin. نشري زوج ولا ثلاثة تاع les pots، بغيت نشري la gitane نديرها. واه تجيك شابه علامة. باغي نديرها ان شاء الله نكبرها ونديرها في الدار، نشريها هيا. pot كبير. لا تخرجي من بعد، تبغي نخرجوا ان شاء الله بالك. بعد مع 6 ولا 5:30. هيا صح هكا راهي الزوج. هيا صح نكسروا النعاس ونوضوا ان شاء هيا الله. صح. صح. صح ماما ينفع. هيا ما تحويسه ولا. لا ما درت والو، نشوف لها. هي صح من بعد. هيا après نروحوا نقدوا شوية. مامي غادي تروح دير نانو صح. هي من بعد ماما وكنا حابسين. كنت نستنى نسمع قصتك معقدة كيف. ياسمين انت يا صافية مالا جديدة، انا يعرفوني القدم حكيتها déjà. ايا قلت لكم كنا حابسين. اصبروا تشوفوا نروح نشري لبنتي تاكل parce que راهي جيعانه، مانيش راني عزانه نطيب. ايا قلت لكم الشيرات، وكنا حابسين ما عقلتش نسيت، فكروني وكنا حابسين. ça va ولا الحمد لله بوبو. ميرسي. وكنا حابسين ربي يدومها 10. merci beaucoup ma belle. شكون هذه اللي قالت لي سهيلة؟ ميرسي حبيبتي، العقوبة لكل وحده البنات. شوفوا ما كانش وحده فينا ما تتمناش تكون تعيش كما تبغي هي، فهمتوا؟ ما كانش فينا يكذب عليك. حتى هادو الناس اللي راك تلقى تشوفي فيهم يعايروا، هذه تلقى عندها نقص مسكينه في حياتها، متمنيه عفسه وربي ما كتبها لهاش، ولا بغات عفسه وربي ما كتبها لهاش. تشوف انسان كيما هكا فرحان ولا هي تروح تقول لك خسر عليه فرحته، فهمتي؟ ما كانش واحد ما يتمناش فينا يعيش كيما يبغي. كل واحد وحياته. كاين اللي تبغي تعيش هكا الحرية، كاين اللي تبغي تعيش كيما هي باغية، جوغ تبغي راجلها هكا مسيطر عليها، هي باغية كيما هاك، فهمتوا؟ كاين اللي تبغي راجلها ي obliger عليها الحجاب وراجلها ما يبغيش ي obliger عليها الحجاب. تلقاي نقص عند انسان، وتلقاي ما حتى واحد ما كامل، حتى واحد ما كامل. تلقاي هي تلقايها مسكينه ما قادراش وكاع عيات. وين كنا حابسين؟ وين فكروني؟ فكروني نسيت شعر راها مشاه مخلصاتك تموتوا على الشيطان. ما تحشميش قدام عزوجتك. لا ماشي عزوجتي، هذيك ma mère حبيبتي. شتي كي ما تعرفيش تفرقي، هذه ma mère حبيبتي. انا وعزوجتي صحابات على بالك، ماهيش كنا وعزوج، ماشي ما نلعبوش ال rôle تاع الكنه والعزوج. انا j'aime pas ال rôle تاع الكنه والعزوج، انا ما يعجبنيش parce que تحسي بزاف بهذاك التباعد، تحسي بال مش عارف هكا. انا نبغي genre كيما ma mère كيما هكا، نبغي نحس à l'aise روحي معاها، نقصر معاها كيما نهضر مع ماما نهضر معاها، يعني ما نفرتتهاش على ماما. اكيد ما غاديش يجي الحب تاعها كيما oui on va manger McDo. الحب تاع des frites و des potas. Frites. des potins. Non. تخيري واحد, y a pas deux. Soit des frites ou bien des potins. Tu veux quoi? Des potins. Des potins. Bonjour. Alors, je prends deux Happy Meal et ça sera la même chose pour les deux, s'il vous plaît. Alors, filet fish, des, oui, des potins, oui, coca sans glace. Et il y a quoi comme dessert? Tu veux quoi, yaourt à boire ou ananas? Yaourt à boire. Et il y a quoi comme jouet? C'est c'est quoi le jouet? Ok, bah je prends le jouet. Oui. Et vous me rajoutez la sauce de luxe, s'il vous plaît. Merci. أيوة قلت لك ما عقلتش وين نحبس باش نكمل لكم القصة. Oh bonjour. C'est bien d'ailleurs à boire. Hop, tenez. Je vous en prie. زوجتكم حابة لي بيناتكم قصة طالبك شاه طالبي صح. Merci beaucoup. Merci, bon courage. اختي انتوما عندكم كيما هكا parce que انتوما جاهلين، انتوما كي تشوفوا زوج متفاهمين عندكم مسحور، بصح انت كون جيتي متفاهمه مع زوجتك يقولوا عليك سحور، c'est normal parce que ما عندناش ثقافة تاع le respect بين العزوج بين le respect العزوج والكنه، ولا المفاهمه بين العزوج والكنه، هذه ما عندناش malheureusement. على ديك حبيبتي، mais نحسن نعاونك، فاهمه ماشي ساهله. Bonjour, ça va, tu vas bien? Ça va très bien. ما عندناش هادي والله ما عندناش، mais c'est pas grave حبيبتي، مع الوقت ان شاء الله، مع الوقت ان شاء الله تعرفي بلي كيكونوا زوج متفاهمين واش السحور ما كاينش كلشي ماشي سحور يعيا ويروح حبيبتي، شي قدك سحور يعيا ويروح حبيبتي. وزيد نعطيك معلومة، على بالك كي تفوتي على البحر الماء تاع البحر راهو يقلع السحور، يعني كي تفوتي على البحر السحور يروح حبيبتي، فهمتي؟ يعني حتى كون درت لهم السحور وكان راح السحور كون كفت على البحر. حنا كيما هاكا نشوفوا زوج متفاهمين en quoi ce soit الراجل مع المراة ولا الكنه مع العزوج ولا يقول لك سحور سحور، صافي انا كي متفاهمه مع ماما تاني سحور. C'est pas bien de dire ça, c'est pas bien، ماشي مليح حبيبتي. وكنا حابسين نكملكم البغرير. لا ما والله ما راه في خاطري البغرير، انا قلت بالك غادي تجيني جارتي، قلت لو كان تجيني جارتي ندير لها الله يدوم الحبة. Merci ma belle، ربي يخليك عزيزتي. دخلتي تسلمي عليهم، شكون دو؟ شكون؟ نموت عليك بزاف عمري، انا نبغيك سهيلة من تلمسان، مرحبا بك دار دارك يا عمري سهيلة. سهيلة ميرسي حبيبتي، ربي يخليك ma belle، merci. ان شاء الله قالك غير الجبل اللي ما تتلاقاش حبيبتي، كي نجي ان شاء الله نجي لتلمسان ان شاء الله يا ربي، لا حيانا ربي ان شاء الله. يا اختي والله ما نفهم anglais انايا. Are you changed from your mother؟ Mother فهمتها، are you هي هل وقيل، وهذه شانغان وكاع مانيش فاهمه. ميرسي حنان، merci ma belle، ربي يخليك. كي درتي les crêpes، ايوا اي قلت لكم درت لهم les crêpes بالفرحه هذه، زدت درت les crêpes وحطيتهم بينهم بلي قافزه ودرت لها les crêpes تمتم. ايا المهم دخلت جمعت معاهم وقصرت من الصايد فاهمنا والصوالح وكاع. يا اختي من بعد جاو رايحين، السيد ما بغاش يروح قالهم نقعد هنا. قعدت نشوف في ماما وماما تشوف فيا. السلام عليكم، ça va, tu vas bien? Je me suis dit, c'est elle, c'est pas elle. C'est moi, c'est moi, c'est toujours moi. Ça va bien? Ça va bien. Ça va? C'est بخير. الحمد لله. والله très Tu bien. vois plus? Moi, je sors pas. Toujours à la maison. Toujours à la maison. Ah, toujours, toujours. Il y a rien sur Issoudun. Hein. Ouais, tu vois. Wallah. Pourquoi tu déménages pas à Châteauroux? J'aime pas Châteauroux. Bah, tu veux aller à Yeah. Bourges? Bourges, non? C'est pas Bourges? Je veux bien changer là, carrément la région. Ah oui, bah, il faut aller à Toulouse. Vers le sud, c'est trop Ouais, bien. Toulouse, franchement, Toulouse, Nîmes, Montpellier, là, c'est des villes où tu peux trouver des logements et c'est très bien. Par contre, si tu vas vers Nice, tout ça, c'est compliqué à trouver. Non mais إن شاء الله باغي نشري، ما مانيش باغي Ah, نكري. oui, bah إن شاء الله. là, à Toulouse, tu peux acheter, hein. إن شاء الله. À Toulouse, à Nîmes, tu peux acheter. إن شاء الله يا ربي. Franchement, ouais, il faut le faire le pas, hein. والله. Parce que tu payes le loyer là, c'est la même chose que tu vas donner. C'est vrai, c'est Ah, vrai, pareil. c'est Et si vrai. tu as des aides de la CAF, ils te les donnent aussi pour l'achat. Ça Non, revient les APL ما عنديش، بصح يعطوني les allocations. Non, les APL ما Ah, عنديش. voilà, c'est de toute façon, au cas où c'est à quelque chose, ben, moi, bon, ben, pareil, j'ai pas de truc, mais faut acheter. Même si tu restes ici, tu achètes, hein. Là, C'est le vrai. loyer, tu me dis, attends, C'est vrai. Ramla, comme on dit, hein. C'est vrai. Ça marche. Ça va والله الحمد لله. ما رحت vacances. Peut-être, إن شاء الله. راهم يدومونديو pass sanitaire باش يروحوا للمغرب. Ils demandent le pass, ou si t'as les vaccins. Non, je suis pas vaccinée. Si t'es vacciné, il faut le test PCR. Ah. Voilà. Tu le fais? Non, وراهم باين ندير pub، عندي collaboration تما Ah ouais, pour une agence. Ah ouais, tu veux aller. ان شاء الله. Tu peux acheter aussi au Maroc, hein, c'est pas cher, hein. Tu peux acheter. واه قالوا لي. Là, j'ai une copine. إن شاء الله, pourquoi pas. J'ai une copine وهرانية, elle a acheté là-bas à Agadir. C'est trop bien والله, t'es tranquille, تروح تما عندك ton appartement. Voilà, tu والله. truc, et quand t'es pas là, tu peux la louer, ça te rapporte de l'argent. ان شاء الله والله، ان شاء الله، ان شاء الله. Merci beaucoup عبدال، والله ربي يحفظك خويا. Et voilà. ميرسي، بارك الله فيك، merci, bon courage. هذا ancien directeur تاعي، شو كنت نخدم هنا نشيد. هيا قلت لكم السيد قال لك ما نروحش، قال لك نقعد لهم تم، قال لك نقعد هنا، ما بغاش. ماما ولات تشوف فيه، قالت هذا ماله هبل. يا الصبر وتالية امه قالت لها هيا نروحوا، قالها لا، لصق شافني لصق، قالت لي عطا طالبك لصق حبيبتي. ها بصح ال problème من بعد كي بغا يروح هو قالها يا انا نقعد يا هي تجي معاي. ها ولدي هذه خطبه ماهوش زواج، هاي خطبه، يا هي انا نقعد يا هي تجي معاي. ايا امها ما خليتهاش، قالت لها هيا نروحوا نروحوا نروحوا، هو قالها نقعد. هيا قلت لها هيا صح، على ما كاش انا نجي معاكم. ماما شافت فيا كيما ولدي، رحت الشيرات والله لا رحت معاهم، خطبوني داوني direct، ما يخلوني هذيك ما كاش هاد كي يخلوني هاد. رحت انايا، رحت عند خالته، قعدت معاهم، فوت ال vacances سنة تاني. ايوا هذه قصتنا البنات، تعارفنا في فيسبوك وانا رسلت لها invitation وتزوجنا وعندنا ثلاثة تاع وليدات ربي يحفظهم ان شاء الله. نور regarde مينا. هذه هي البنات والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. كاين بزاف قصص عن حب صدقوا، وكاين قصص واحد اخرين ما صدقوش، وكاين زواج تقليدي صدق، كاين زواج تقليدي ما صدقش، وكلشي يرجع بالمكتوب وكلشي شا كاتب لنا ربي سبحانه. هذه هي. حبك، merci ma belle. عليكم السلام رفيق. نحبك، merci ma belle، ربي يحفظك. اي. عنده ساعة. مينا. بنات انا نموت عليكم خواتاتي، شوية هكا نرجعوا ربي يحفظكم. باين نخرج نشري pot de fleurs، les pots، باين نخرج نشري التراب ما نعرفش. لازمك حاسه عند بالقاسم، بنت بالقاسم ما كيف تقولي لا تعجبني انا تضحكني تعجبني انت. ميرسي جنة، bisous، ربي يحفظكم les filles. Allez, à tout à l'heure، bye.